روق سمعوا روق، رح شوفها. سمعوا، نمت حبيب خالتك. بعرف إنه صوتها بشع كتير. خلص أنا رح أقوم صلحها. مين أنت لحتى تذاكريني؟ مانك عرفانة مع مين علقانة. أنا بورجيكي. أخ أوف منك، أخ وجعني راسي. لكي شو صار لك هلا؟ وقفي. شو بدي أعمل بحالي؟